كيفكم اليوم؟ أنا في هاي الحارة، نحن نتمشى هناك. لا ما بعرف وين عم نتمشى هناك. بابا تتذكروا هاي الحركة؟ ندق ندق ونهرب. لا والله حاكي صوني فوني تليفون. أنا المشكلة السيارات ما يعرفون بحالي، يعني طول شوي سيارة سيارة. أنا واقفين هون انت اول شيء مش لا مع جدي هناك كنا التعليقات. اذا تعرفوا اسمه والله والله العدة قناة بحط له مليون. الله عرفت الله، بس انا بحبك انت بتحبني. اذا ما حطيت like، اذا تحب الله حط like. طلعوا bye، بحبكم.